Hi صبايا، أنا سارة. اليوم أنا رجعت لكم من الغرفة المفضلة لحتى أقدم لكم تمارين نحت الجزء العلوي. يعني شو؟ حرق دهون الذراعين، البطن، الخواصر، وكمان دهون الظهر. Yes! إذا كنتي مستعدة يلا معي نبلش فورا. افتحي سكري. Yes. ووهو! الرجلين بس. كيف؟ برافو. مكانك، عجلي. حضري لي الايدين فوق. جاهزة؟ سكري سكري. فوق. مرة ثانية، يلا معي. تك. برافو عليكي. فوق. افتحي رجلين، سكري الايدين. اهم شيء يكونوا ايديك طوال، يعني ممدودين. سكري. رجعي الايدين ورا الاذنين. Yes. رسي المؤخرة. حاولي عضلات البطن هي اللي تحركك. مرة ثانية فوق تحت فوق تحت. على طرف اليمين. سكري على بعضك. yes. حاولي تشغلي عضلة في البطن والظهر والذراعين، لأن الذراعين مفرودين. أحسنتي. شوي energy. الطرف الثاني. استمري. على طرف اليمين. الطرف الثاني. yes. افتحي رجلين، سكري الايدين. اهم شيء يكونوا ايديك طوال، يعني سكري، رجعي الايدين ورا القدمين. yes، برافو عليكي. رصي البطن. energy. أسرع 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 أسرع. برافو. energy. قدام. أسرع أسرع أسرع. برمي الايدين، برميهم لحتى ينشدوا، واضربي الكعب. العضلات يلي نحتناهم رح نحاول نحرق الدهون يلي فوقهم. برافو، برمي. راح الكتير، ما ضل غير القليل. أحسنتي. يمين يسار. تحت. كملي. هلا رح نفتح ونسكر، يمين يسار. برافو. جاهزة؟ افتحي الايدين. Yes. المرفق بمحاذاة الكتف. برافو. مرة ثانية. آخر وحدة. رح نفتح ونسكر. آخر وحدة. برافو عليكي. آخر وحدة. فوق تحت فوق. نطي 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 نطي. وقفي، حركي الايدين بسرعة وبسرعة وبسرعة. وبس هذا كان كل شيء لليوم. اذا عجبك الفيديو لا تنسي تعملي like والاشتراك بالقناة اذا كنتي مشاهدة جديدة. بحبكم كثير، بشوفكم بعدين، bye bye.